السلام عليكم البنات، خوتي خواتاتي كديرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله غنقدم معكم واحد الحوته، بقاو معايا باش تشوفوا الطريقه والتحضير ديالو ان شاء الله. اليوم البنات بغيت نحضر معكم واحد الحوته. هاد الحوته سميتها القرب. اليوم غنتعرفوا على المقادير. عندي حامضه هنايا، خرقوم، الملحه والبزار والهريسه والحامض مصير والقزبور مع الثومه وشويه ديال التحميره. هنا عندي الماييت، الزيت البلديه والكروفيط وحكة مطيشه غناخد منه معلقه واحده. هذه الصوجه البنات ديال الحوت، تجي زوينه مع هاد الخشوه ديال الحوت اللي غنعمر. هذه شعريه صينيه. عندي شاشيه صغيره درتها في الماء حتى طلقات ومن بعد قطعتها طريفات. هنا البنات غادي ندير الزيتون مع هاد شعريه الصينيه، شويه ديال الشرموله والحامض ونص معلقه ديال الهريسه، يعني معلقه كبيره قسمتها على جوج. اللي ما بغاش يدير الهريسه ما يديرهاش. هنا غادي ندير واحد المعلقه تقريبا، يعني ميزاني معلقه كبيره. كتجي لذيذه البنات، كتزيد تلذذ لينا الحوت. درت شويه زيت البلديه مع شويه ديال الكروفيط. هاد الكروفيط البنات غادي ناخذ منه شويه الحوت وشويه غندير بها شلاضه مع الرز. هنا البنات كما كتشوفوا انا كنقي راه شي شعيرات ديال الكروفيط، ضروري ما كيبقاو لينا منهم شي حاجه. هنا البنات انا غادي ناخذ ديك العطريه كامله، غادي ناخذ المايس نديرو مع شعريه صينيه، وغادي نرجع للاصوص او الشرموله. غادي نعصر الحامض. كما كتعرفوا الحوت كيبغي الحامض. من بعد ما عصرت الحامض البنات، دابا غادي نخلطو مزيان هاد الشرموله مع الملحه والعطريه، وغادي نضيف عليه شويه ديال الزيت البلديه. ما نديروش نهائيا الماء لان الحوته غادي تقطب وتطلق لينا الماء. كما شفتوا البنات انا عندي الحوته مقطعه من الظهر ديالها، لانه ملي كنبغيو نعمروا الحوته من الاحسن نحلوها من الظهر ديالها باش كتجينا في العماره ديالها زويونه. وبالنسبه للفتحه ديال القدام، يعني راه ما كتعطينا واحد الفراغ غير صغيور، يعني ماشي كبير. اما ملي كتحل من الظهر ديالها كيعطينا واحد العرض باش نديرو. هنايا درنا البنات معلقه ديال حكة مطيشه، جوج معالق ديال الماء، وهذيك الشرموله اللي بقات ليا درتها في هاد الخشوه. انا كنحركها مزيان مزيان باش تخلط لينا كلشي، وغادي نعمرو بها الحوته. كما قلت لكم البنات على الفتحه اللي عملنا في الحوته، فمن الاحسن الا بغينا نعمروها تكون مفتوحه من الظهر ديالها. صافي غنوضو مباشره، غادي ناخدو نحلو الحوته من ظهرها، وغادي ناخدو هاد الخشوه ديال الحوت ونديروها في ظهرها ونقادوها. كما كتشوفوا البنات حتى في الشكل ديالها والديكور ديالها كيبقى هو وكيجي زوين. وهذا النوع ديال هذا الحوت اللي هو اسم ديالو القرب، المذاق ديالو زوين، كيجي بحال الميرنا. من بعد البنات انا خديت واحد اللاطه ديال الحوت ديال الحلوه وفرشت ليها بابي المونيوم، وكنضيف عليها الزيت البلديه باش غادي نقطع حتى من الفوق البنات. علاش؟ باش ما تلصقش لينا الحوته، وفي نفس الوقت يعني تشرب لينا داك الزيت. هذيك الزيت البلديه كتجي الزيت البلديه كتجي مع الحوت. وهذا هو الطبقه البنات. انا درتها في الفران الفوق حتى طابت، وهبطتها غير واحد شويه لتحت، حكيت على شويه الفرماج، ودرت معكم حتى الدنجه اللي انا فايت حطيت لكم في الفيديو. هنايا البنات رجعنا للسلاطه. درت 3 ديال البيضات، معلقه ديال الملحه وشويه البزار، ومعلقه تقريبا حتى لجوج معالق ديال الخل ولا موطارد والفرماج من النوع اللي بغيتو. هنا كنطربوا البنات مايونيز مزيان. تقريبا درت انا كاس ونص البنات ديال الزيت. بالنسبه لهذا القياس هذا كاس ونص نتاع الزيت ديال كاس كبير، يعني ديال الرايب، ماشي ديال العنبه، ديال الرايب. نتوما يمكن لكم تعبروا باي كاس وعينكم ميزانكم. بالنسبه للسلاطه البنات انا خديت الروز، درت فيها الطون والكروفيت والمايونيز والمعدنوس، كيجي رائع البنات. بالنسبه للكروفيت البنات انا ما درت فيها لا ملحه لا زيت لا والو، غير شحرتها في المقله صافي وحيدتها. هنا البنات انا خديت واحد سبيره درت فيها الروز، كندكنها مزيان ونضع فيها واحد البصيل، ها هو هبط الراسو دغيا دغيا بالزلبه وبالسهوله. كنفرشوا الخس
وغادي ندير الخضره. بالنسبه للخضره البنات خديت اللوبيا والبطاطا وخيزو وداك بروكول، فورتهم في البرمه كاملين، وخيزو درتو شرائح طويله والبطاطا، وحنا كنذوقوا بالديكور اللي بغينا. وهو صراحه هاد الطبسيل عندي انايا صغير، ولكن ما عنديش اكبر منه، هو هذا هو الكبر اللي عندي. هنا خديت واحد القريعه البنات، درت فيها زيت البلديه، شويه ديال الابزار، واحد شويه ديال الخل، يمكن لكم ديروا الحامض وتتحركوه مزيان، وغادي نديرو فوق الخضره. انا ما بغيتش ندير المايونيز باش ما تقهمناش، وهكا كنقدموها لضيوفنا. وغادي نديرو قطعه ديال لادان، وهذا البنات ديال الحوت كيتباع في مرجان او بيم. درت الطوماط ودرت لادان، حطيته في جنيبات، كيجي بحال الشكل ديال، كيعطي واحد المنظر حتى هو زويون. ومن بعد غادي نحك عليه شويه الفرماج احمر، حتى هو كيجي لذيذ بزاف بزاف في الشلاضه. هو راه بوحديتو بنين، ولكن كنزيدو نبنينو الشلاط ديالنا بشويه الفرماج احمر. وهكا نقدموه لضيوفنا بالصحه والراحه. كنتمنى انه يعجبكم الوصفه. نقول لكم السلام عليكم.